والله العظيم انا تاكدت اني انا قبل هذا المنتج ما كنت اتنفس طبيعي ابدا. شايف كيف؟ اتنفس بس من جهه واحده. انا من الاشخاص اللي اعاني من التنفس خصوصا اثناء النوم. اكثر شيء ساعدني خلال الاسبوعين الماضيه هو هذا المنتج، واكثر شيء يميز هذا المنتج انه سهل الاستخدام بشكل ما تتخيله، والشيء الرائع انه يجي باربع مقاسات مختلفه، والشيء اللي يميز هذا المنتج انهم يستخدمون لصق جدا ممتاز وثابت ما يفك بسهوله، وفعليا ما في شيء يضاهي انك تتنفس بشكل ممتاز، وهذا المنتج هو اللي بيساعدك على هذا الشيء. كل اللي اقدر اقوله لك اطلب المنتج وانت مرتاح وتاكد انه بيساعدك بشكل كبير.